ارتفاع درجة حرارة البحر إلى 30 درجة له تأثيرات كبيرة على البيئة البحرية. أولاً، الأسماك والشعاب المرجانية تتأثر بشكل مباشر، حيث أن الحرارة العالية تؤدي إلى تبييض الشعاب مما يهدد التنوع البيولوجي. ثانياً، ارتفاع الحرارة يعزز من ظاهرة الأعاصير، حيث أن المياه الدافئة توفر طاقة إضافية لهذه العواصف. وأخيراً، هذا التغير يؤثر على المناخ بشكل عام، مما يزيد من حدة التغيرات المناخية. علينا أن نكون واعين لهذه التغيرات ونتخذ خطوات لحماية محيطاتنا.